سلام الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير، ومرحبا بكم معايا في القناه. اليوم فيديو جديده، وهذا الفيديو سبيسيال حيت كاين معايا ولدي. غادي نوجدوا لكم دي بسكوي، وغادي نخليه هو اللي غادي يقول لكم لي زانغريديون، حيت هو اللي بغى يدير هاد لا فيديو هذه اليوم. غادي يقول لكم لي زانغريديون وكيفاش كنوجدوا هذا الكاطو. دونك الا بغيتو تشوفوا معايا هذا الفيديو بقاو معايا حتى الاخر. فوالا الغزالات، المقادير اللي غنحتاجو كلهم ها هما دو هنايا. غادي نخليكم مع ولدي هو اللي غادي يقول لكم المقادير، حيت هو اللي بغى يقول لكم المقادير، وحيت هو اللي بغى يدير هذا الفيديو هذا. كنا غنديروا الكاطو اليوم، هذا البسكوي هذا ولدي كيعجبو بزاف، كيعجب بزاف الوليدات، وصراحه انا كيعجبني بزاف. وقال لي ولدي هو اللي قال لي اجي نديرو فيديو انا نوجد الكاطو. قلت له يلا زيد، حيت هاد لي كاطو بحال هكا كنوجدوهم ديما انا وحنا وادم. دونك غادي نخليكم دابا مع ادم يقول لكم لي زانغريديون. Alors on va commencer par 100 g de beurre, 100 غرام د الزبده، après 80 g de sucre, 80 غرام سنيده، après un sachet de sucre vanillé, خنيشه د الفاني، après un œuf, بيضه، après 250 g de farine, 250 غرام ديال الطحين 150 g فورس بحال d'amandes, هكا اللي رطب هكا، 150 g d'amandes 150 غرام ديال اللوز هكذا مطحون، et une pincée de sel. Donc si vous une بانسي د سيل، قبيصه ديال الملح، et une pincée de cannelle. Donc si vous voulez pas mettre de cannelle, mettez pas, mais si vous voulez la mettre, mettez-la. Voilà. Si vous aimez la cannelle par exemple. فوالا. دونك انا كنترجم، هو كيدوي بالعربيه ماشي ما كيدويش، ولكن ملي كتكون شي حاجه العربيه بعض المرات كتلفلو، مي راه كيدوي العربيه مزيان. في التالي دابا يدوي لكم بالعربيه، ياك ادم تدوي بالعربيه مزيان. دونك قال لكم القرفه هذه تقبيصه ديال القرفه، اما الا ما بغيتوش ديروا القرفه يمكن لكم ما ديروهاش. دونك دابا غادي ندوزو لهنايا، غادي نخلطوا الزبده مع السكر. غادي نديروا الزبده، يلا ادم ندير الزبده. Ok. J'utilise la cuillère. Tu peux utiliser la cuillère ou ta main, comme tu veux. Tes mains sont propres de toute façon. Voilà, ça y est, c'est bon. Tu mets le sucre. Le sucre donc. تخوي كلشي. فوالا. دونك دابا حنا درنا هنايا الزبده وسنيده، غادي نديرو يتخلط مزيان هاد الزبده وسنيده ونرجع لكم. ودابا غادي نديرو البيضه. وريهم ادم البيضه. فوالا. دونك غادي نزيدو هاد البيضه على السكر والزبده اللي روناهم هنايا. فازي tu peux mettre l'œuf. parfait. فوالا. وغادي نحطو هوب بحال هكذا، وغادي نهبطو هكذا، وغادي نطحنو كلشي. وغادي نزيدو قبيصه ديال الملح هنايا. فوالا بحال هكذا غير شويه. الا بغيتو ديروا القرفه تقدروا ديروها، ما بغيتوش ما ديروهاش. دونك غادي نزيد شويه ديال القرفه، فوالا غير شويه، وغادي نخلط. ودابا غادي ناخذوا الطحين وغادي نزيدو شويه بشويه. فوالا. ودابا غادي نزيدو هذا اللوز مطحون، غادي نزيدو هنايا. tiens tu peux verser si tu veux. voilà, c'est bon. Voilà. parfait. وغادي نرجعوه يتخلط، وغادي نديرو الخنيشات ديال الفاني. وحنا تيعجبنا بزاف لوغو ديال الفاني، دونك غادي نزيدو شويه قطيرات من هاد ليكستري دو فاني. vas-y tu peux mettre le sucre. voilà. tiens après tu mets juste une petite goutte. parfait. فوالا البنات، من بعد ما علقتها في الغوبو كتولي بحال هكا. دابا غادي نحطها على هاد الورق هذا اللي كنطيبوا فيه الكاطو، وغادي نعلكها مزيان، نسرحها بالدلاك، ومن بعد نرجع لكم باش نقطعوها.
دونك فوالا البنات، من بعد ما سرحتها دابا ولدي غادي يقطعها وانا غادي نحطها في اللاطه. هو اختار هذا ديال بان دي بيس. يلا بزياده. دونك فوالا تيجي بحال على هذا الشكل هذا. نتوما تقدروا تختاروا الموديلات اللي بغيتو. دونك بحال هكذا وغادي نحطوه هنايا. الوغ اختارينا هذا ديال بير نويل. اون فا غادي نبركو عليه باش يخرج. اي فوالا. فوالا هادو براتيك البنات، كتبركو من بعد تديروا هادي هكا كتبركو عليها وكيخرج بحال هكا لي موتيف. نتمنى يكون تيبان لكم مزيان. دونك من بعد حنايا غادي نديرو لهم لا ديكو. وخدينا عاوتاني هاد الديكو هادي ديال نونوس، بها عاوتاني نديرو 3 ديال الشكيلات. الوغ نبركو مزيان. نبركو مزيان صافي. وناخذوه بحال هكا ونديرو صبعنا غير هكذا. دوماج يا با لي موتيف. سي با غاف، نو اون فا ديكوري. فوالا يلا كمل عاوتاني الاخرين. فوالا البنات، دونك لا ديكو اللي درنا هي هذه. دابا غادي ندخلو الفران اللي سبق ليا وسخنته على درجه 180 وغادي ندخلو دابا يطيب. مني غادي نشوف الجنيبات ولاو ذهبوا غادي نخرجوا. فوالا البنات، دونك لي بسكوي هما هادو. دونك ما وريتكمش كيفاش درنا الزواق حيت حسبني كنا تنصوروا ساعه الكاميرا دفات وما رديناش البال. دونك هادو اللي كنا درنا هادو ديال اللي كانت فيهم داك الطابع ديال بير نويل. فاش طابوا ما بقاش الطابع كيبان مزيان وزوقناهم بحال هكا بهاد لو سكر هذا مولون بحال هكا. فوالا وزوقنا بهاد هادو باش كيزوقوا الحلوى وهاد الشكلاط بحال هكا صغيور. دونك زوقناه ولي بسكوي كيجيو بحال هكا. دونك ادم هو اللي دار البسكوي اليوم، هو اللي دار حتى الديكور، هو اللي دارها. دونك نخليه يقول لكم السلام عليكم. شنو نقول لهم؟ تابوناو في القناه ديالي. قول vous likez la vidéo de ma maman ou تديروا l'abonné تابوناو ديروا لايك وتكومونتيو لا فيديو. فوالا وشنو نقول لهم؟ اي بون ديغوستاسيون. فوالا يلا حبيباتي تهلاو لي فراسكم ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه.